السلام عليكم ورحمة الله. اول حاجه، الله يرحم سلمى في هذا النهار، والله يصبر عائلتها، والله يجعلها من اهل الفردوس يا ربي، امين، قولوا امين. انا في هذا الفيديو جيت نهضر على العملية en question وعلى العمليات الجراحية اللي كيديروا العيالات والبنات اللي باش كيقادوا la taille ديالهم. هما اللي بغيت نهضر عليهم، حيت اصلا هو علاش داير الموضوع دابا، حيت بسبب العملية باش فقدنا سلمى، d'accord. اول سؤال بغيت نفهم انا العيالات، حيت هذا ال message هذا وهذا الفيديو هذا كنوصلوا العيالات، وبغيتكم vraiment تبارطاجيو باش المعلومة توصل. علاش كتخليو ال sport والاكل الصحي وكتلتجئوا؟ ما نساوش تخليونا واحد الاشتراك وواحد like باش نستمروا ان شاء الله وتوصلكم اخر الاخبار الجديده. العمليات الجراحية اللي عندهم واحد ال résultat on va dire instantané. ديروا في بالكم هذيك، نهضر معكم انا بالخشيبات، راه اي حاجة كتجي بالزربه كتمشي بالزربه، واي حاجة سهلة عندها بزاف ديال الاضرار، حيت ال sport والماكله الصحية ça prend du temps باش انك تتعلم كيفاش تاكل وتتعلم كيفاش تريني باش توصل لواحد النتيجة زوينه. هذه الاول. ثاني حاجه، نهضروا على la prévention. La prévention، علاش بزاف ديال العيالات ما كيردوش البال الصحة ديالهم حتى كيفوت الاوان؟ ملي كتكون انت يلاه كيبانوا فيك الاعراض ديال الغلظ مثلا ولا ديال بعض المشاكل الصحه، علاش ما كتقاديش اختي ماكلتك؟ وعلاش ما كتديريش الرياضه؟ كتخلي راسك حتى كتوصل لواحد المستوى non retour، فين كتولي تفكري في انك ديري عملية جراحية بحال التكميم مثلا، ولا سميتو حقن الدهون، ولا الشفط، ولا اي حاجة بحال هكاك. علاش كتخليو راسكم توصلوا لهذيك المرحله؟ هذه النقطة الثانيه. النقطة الثالثة واللي مهمة بزاف، وهو ال message اللي انا بغيت نترونسميتي في هذا الفيديو، واللي ما عارفينش المغربيات وما عارفش بزاف الناس، c'est que اختي ملي كتمشي نتيا ديري عملية جراحية راك ما كتفيكسيش المشكل من الداخل. شنو كنقصد مشكل من الداخل؟ مقاومة الانسولين اللي كتخليك تغلاضي بافراط، مشكل ديال الغدة الدرقية l'hypothyroïde اللي كتخليك تغلاضي بلا ما تشعري، مشاكل ديال تكيسات المبيض اللي كتخربق لك الهرمونات ديالك. وهذا الشيء كامل كيتقاد باش؟ بالماكله. هذا الشيء كيتقاد بالماكله، ما كيتقادش بعملية جراحيه. سمحوا لي، ولكن راه بحال كديروا العكر فوق الخنونه. راه هي هذه، كتعرفوا داك المثال المغربي ديال العكر فوق الخنونه؟ وراه هو هذا. كتقاد سميتو مزوق من برا، اخبارك من الداخل؟ فيكسيو الداخل، فيكسيو les hormones ديالكم بالماكله بعدا. تكوني مزيان، حاولي تاكلي ماكله صحية وتريني، وعاد الى التجئتي peut-être العمليه، chose que je déconseille، تقدري ديريها بحال اللي كيديروا البرازيليات. البرازيليات علاش الفورمات ديالهم واعرين؟ كتلقاها دايرة العملية وكتاكل مزيان وكتريني. هنا المغرب لا، العكس، كيديروا كلشي بالمقلوب: ما نترينيش، ما ناكلش مزيان، ولكن نمشي ندير العمليه. واش عرفتي شحال ديال العيالات اول حاجة ما كتصدقش لهم العمليه، وثاني حاجة كيتكفسوا من مورا العمليه؟ وما يمكنلكش العملية ديريها وقت ما بغيتي. ما يمكنلكش تخلي le corps ديالك كل قسم كل شوية le corps الدكتور بقى يخرج فيك سورانكا وحيده، بلا ما نهضروا على الاثمنه. كتخليو الحاجة السهلة اللي à la portée ديالكم وكتمشيو للصعيبه، العملية والتكلفه والفلوس والتخربيق. Pour الله يرضي عليكم، تهلاو في صحتكم، راه الصحة اهم من اي شيء. راه تمشي لك الصحه، الله ينعل بو الفلوس. قطع، الله يدير الخير.